Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. مهم اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على الخدمه في سونتر دابيل سويتو كيستيون اللي كيجيوني دائما كيقولوا لي الناس اشنو خاصني ندير باش نخدم في ان سونتر دابيل، اشنو هو النيفو اللي كيطلبوا، شحال هو الصالير اللي كيتخلصوا، كيفاش كيدوز لونتروتيان. المهم شحال من حاجه ان شاء الله غادي نجاوبوا عليها في هاد لا فيديو هادي. ونتمنى تابوناو معايا في لاشين يوتيوب، واللي عنده شي سؤال يعني ما لقاش الجواب ديالو هنا يحطوا لي في الكومونتير، انا ان شاء الله غادي نجاوبه. ولا الا كانوا الاسئله اكثر غادي ندير ان دوزيام فيديو ونجاوب على كل سؤال بصفه خاصه ان شاء الله. المهم غادي نبداو بالشروط اللي خاصهم يكونوا عندك باش تخدم في ان سونتر دابيل. المهم انا جبت لكم واحد ليكزامبل ديال لوفر دومبلوا في سونتر دابيل يعني اكزامبل ديال اوفر دومبلوا، يعني هما طالبين الناس وحاطين هاد لوفر في السيت، غادي نقراوها ان شاء الله وغادي نشوفوا اشنو كيطلبوا. مهم لو سونتر دابيل اكس recrute، يعني طالب الناس recrute des téléconseillers expérimentés ou débutants، يعني طالب الناس تكون expérimenté يعني عندهم l'expérience، او لا débutant يلاه بادين ما عندهم حتى شي expérience. يعني l'expérience راه ماشي ضروريه كما كنشوفوا دابا. qui seront chargés de prospecter à l'aide d'un fichier qualifié، يعني هما غادي يكونوا شارجي يعني مكلفين لا بروسبكسيون à l'aide d'un fichier qualifié، يعني غادي يبقاو يدوزو لي زابيل اوتوماتيكمون وهما غادي يبقاو يهضروا مع الناس des clients particuliers et de leur proposer un rendez-vous via l'outil téléphonique. مهم غادي اشنا هي الخدمه ديالكم، غادي تبروبوزيو دي رونديفو على دي كليون فيا لوتيل تليفونيك، حيت باغ تليفون زعما من التليفون. بروفيل ريشيرشي، يعني اشنا هما الشروط لي البروفيل اللي كيقلبوا عليه. une bonne maîtrise de la langue française، يعني يكون عندك ان بون نيفو في لا لانغ فرونسيز، و بين قوسين هادي راه غير كيحطوا ان بون نيفو حيت الانسان كيعيط ليهم ما كيعرف حتى شي حاجه، وهما كيديروا ديك une bonne maîtrise de la langue française. هي فعلا باش ما كيكون عندك فرونسي مزيان، باش ما كتخدم في ان بون سونتر دابيل افيك دي بون كونديسيون، كتخدم في سونتر دابيل كبير بدي كونديسيون زوينين، بترونسبور، بدي بريم زوينين. ولكن الا كان عندك فرونسي عادي اكسبتابل كما كيقولوا، راه ماشي يعني ماشي ما غاديش تخدم في سونتر دابيل، غادي تخدم، ولكن غادي تخدم في ان سونتر دابيل اللي هو عادي يقدر تكتسب منه التجربه. انا بعدا كنصحكم شخصيا تمشيو دي سونتر دابيل اللي هما يلاه بادين صغار، الناس طبعا اللي ما عندهمش ليكسبيريونس، والناس اللي عندهم كومونيكاسيون ثقيله، يعني مازال ما كيعرف يخرج لي مو مزيان، مازال ما كيعرف عنده كيطبلوكا شويه كما كنقولوا فاش كيهضر بالفرنسي. يعني انا كنصحكم تمشيو لدي بواط صغار، دي سونتر دابيل صغار، دوك اللي كيكونوا في دي زابارتمون كي بحال هكا، تمشيو تبداو معاهم الخدمه، راه غادي يقبلوكم. وبالنسبه للفرنسي راه اصلا كيعطيوك سكريبت يعني هو داك الحوار اللي كتقول اي سؤال كيفاش غتجاوب عليه، كيفاش غتهضر مع الناس، كلشي داكشي عندك مكتوب، انت غير كتقراه اصلا كتحفظو. كتقراه مع المده فاش كتعاودو راه كتحفظو صافي، كتبقى تقرا بلا ورقه، يعني كتبقى عارفه شنو كتقول، وبهكا كتطلق ليك لا كومونيكاسيون ديالك. وكاينين دي تيغ ملي كتعاودهم في كل سونتر دابيل، يعني هادو ديال الخدمه ديالك كيكونوا خاصين بالخدمه في سونتر دابيل، هادو كيطلقوا عندك، حيت من كثر ما كتعاودهم صافي كتكون عندك يعني كي بحال عندك اكسبيريونس كما كنقولوا. ديك الساعه تقدر ان شاء الله تفعل سونتر دابيل اللي مهم. وسميتو بالنسبه للصالير، راه حتى لي سونتر دابيل الصغار راه كيخلصوا مزيان، راه كيخلصوا بور لي ديبيتون راه 3000 درهم، 3000 حتى 3500، من 3000 درهم حتى ل 3500 درهم. كما قلنا une bonne maîtrise de la langue française، vous appréciez le travail d'équipe، يعني كيقولوا لك زعما تكون قادر تخدم اون ايكيب اون جروب، زعما حيتاش الخدمه في سونتر دابيل راه كتكون اون جروب، يعني ماشي بوحدك اللي كتهضر، راه كلشي الناس كيهضروا، ولكن انت خاصك تكونسونطرا على لابيل ديالك، ماشي يبقى يمشي عقلك مع الناس الاخرين اشنو كيقولوا. alors vous êtes à la recherche d'un poste stable، زعما لو بوست اي ستابل، حيت كاين اللي كيسولوني واش لي زيتيديون كيتقبلوا. كاينين دي سونتر دابيل اللي كيخدموا ميطون يعني نص ديال التوقيت، مثلا كتخدم نص نهارات ولا كتخدم 3 ايام في السيمانه، وكيعطيوك ان دومي سالير، كيعطيوك نص سالير في عوض ما تاخذ السالير كله، حيت انت كتخدم نص ديال التوقيت كيعطيوك نص سالير. ولكن الاكثريه ديال لي سونتر دابيل كيخدموا بلان طون، يعني ما كيقبلوش لي زيتيديون، سورتو لي سونتر دابيل اللي يلا كيكونوا بادين
ما كيكونش عندهم كيفاش ينظموا هادوك الناس اللي خدامين عندهم ينظموا لكل واحد الوقيت ديالو كيفاش يجيريو. يعني كتكون شويه صعيبه. داكشي علاش ما كيبغيوش يخدموا معاهم لي زيتيديون. اون بليس كيعرفوك انك غادي الا كنتي اتيديون راه غادي تضرب معاهم 2 موا 3 موا او كور ماكسيموم، راه غادي تمشي بحال تكمل قرايتك. داكشي علاش انا كنصح لي زيتيديون اللي بغاو يخدموا في سونتر دابيل الا دوزو لونتروتيان ما يقولوش ليهم ils sont دي زيتيديون حتى يقرب لي زيكزام. ديك الساعه بغيتي تخرج خرج، ما بغيتيش تخرج راه غادي تقول لهم عندي شي حاجه ضروريه هاد السيمانه غادي نمشي وغادي نمشي من بعد. راه ما يمكنش يقولوا لك لا، صافي راه غادي تمشي وغادي يقطعوا عليك ديك السيمانه من الصالير ديالك بيان سور. هادشي الا ما كنتيش خدمتي معاهم 6 شهور، حيت الا ضربتي 6 موا ديال الخدمه كيكون عندك في ان كونجي، كيكون عندك الحق في ان كونجي ريمونيري، يعني كتكون مخلص عليه واخا جلستي ديال 15 جور 15 يوم. Alors, قلنا vous avez l'esprit d'équipe et la culture d'objectif. La culture d'objectif هي يعني تكون مسؤول على لوبجيكتيف ديالك، ماشي تبقى حيت الخدمه في سونطر دابيل كتكون جالس مثلا عندكم اليوم خاصكم تشدوا نتوما مثلا واحد كميه ديال الناس، خاصكم تشدوا مثلا نقولوا غير مثلا 30 رونديفو 30 رونديفو. مثلا نتوما 30 في نص النهار تشدوا 30 رونديفو، كل واحد يشد رونديفو ديالو بحال هكا. وكاين بعض الايام اللي واحد ما كيشدش رونديفو، واحد اخر كيشد 5 لي رونديفو، يعني كيعوض دوك 5 الناس اللي ما شدوا. وهكا غادي يكون واحد كيفاش كيدير. ولكن هما كيقولوا لك زعما كيف بحال ما تبقاش ديما معول على واحد يبقى يشد لي رونديفو بلاصتك. يعني خاصك يكون عندك تكون زعما قادر على لوبجيكتيف ديالك، تكون كي بحال يعني قاد على خدمتك، ماشي دائما تبقى تسنى شي واحد يدير لك خدمتك. alors vous êtes dans le bon endroit. صاي كيديروا لوغير. بالنسبه لوغير الناس اللي كيسولوني على التوقيت، اكثريه ديال لي سونطر دابيل كيخدموا من 8 حتى 12، من 2 حتى 6. كي بحال هاد ليكزامبل دابا اللي عندنا هادو كيخدموا من 9 حتى 12، من 2 حتى 6 ونص صافي. وبالنسبه لي ميطون اللي كيخدموا نص توقيت، يا اما كتخدم من 8 حتى 12، يا اما كتخدم بالعشيه يعني كتخدم دومي طون نص النهار. كاينين دي سونطر دابيل عاوتاني اللي كيخدموا التوقيت كونتينيو، مثلا كتخدم من 7 الصباح حتى 4 صافي. كتمشي فحال كون عندك ساعه ونص ديال لابوز ديالك في الغدا، يعني كتحبس مع ديك الوحده حتى الجوج ونص وتبدا عاوتاني تخدم. المهم كي بحال هكا دايره بالنسبه لي زوغير. الوغ دابا ندوزو للصالير. بالنسبه للصالير عندك الا كنتي ديبيتون ما عندكش ليكسبيريونس كاع، عندك 3000 درهم باردون، يعني عندك 3000 درهم 60000 ريال. وبالنسبه للناس اللي عندهم ليكسبيريونس ديال 6 موا، يعني ديجا خدموا في ان سونتر دابيل 6 شهور، كيعطيوك 3500 يعني 70000 ريال. والناس اللي عندهم ان عام يعني ديال الخدمه في سونتر دابيل كتكون عندهم كيكون عندهم صالير 4000 درهم يعني 4000 درهم. وهكا بالنسبه لهذا صالير فيكس، يعني هذا الصالير فيكس ديالك انت كتشدو دائما، سواء درتي لوبجيكتيف سواء ما درتيش، يعني سواء شديتي لي رونديفو ولا ما شديتيهمش راه كتاخذ هذا الصالير ديالك. وبالنسبه لي بريم هما كيكونوا على حسب لي رونديفو اللي شديتي. مثلا كل سونتر دابيل كيفاش كيدير، اللي كيقول لك شد ليا 5 لي رونديفو سيني يعني يكونوا مقبولين وداروا كلشي 5 لي رونديفو في الشهر، وعندك 500 درهم ديالك زايده يعني 500 درهم. وباش ما كتزيد لي رونديفو اللي شديتي وانت طالع في لا بريم ديالك كطلع، يعني كيزيدوك باغ اكزومبل 200 درهم باغ رونديفو، كل رونديفو زدتيه 200 درهم ديالك. مهم هكذا دايره بالنسبه للصالير. وبالنسبه لا بريم كتكون يعني ديبلافوني غير محدوده، يعني باش ما كتزيد انت باش ما كيزيد الصالير ديالك. كاينين ناس كيوصلوا مليون والصرف. كاين المهم على حسب انت وجهدك انت ولا بريم ديالك فين غادي تقدر تحبسها. ودابا انت بغيتي تدفع لهاد السونطر دابيل، كيفاش غادي تدفع ليهم؟ اول حاجه غادي تصايب السيفي ديالك، يعني غادي تصايبو وغادي دير داكشي اللي عندك عادي، ما تحتاج تزيد زعما تزيد حتى شي حاجه باردون. غادي تحط هداكشي اللي عندك عادي، داكشي اللي قريتي داكشي اللي ما قريتيش ما تحطوش. عندك ان ديبلوم حطو، ما عندكش يعني راه السيفي ديالك خصو يكون عادي سامبل، ماشي ضروري خصو يكون عامر باش يقبلوك. السيفي ديالك واخا يكون خاوي عادي، المهم تحت
غادي تحط لي كاليتي، لي كاليتي زعما الميزات ديالك، ولا كما كنقولوا غادي تحط ديناميك، سيريو، موتيفي، اسبري ديكيب، يعني عندك تقدر تخدم اون جروب وانت سيريو زعما معقول. و هذا موتيفي، زعما عندك لا موتيفاسيون باش تخدم، حيت سونتر دابيل كيبغي لا موتيفاسيون باش ما تملش، حيت كل نهار كتعاود نفس الحاجه، يعني خاصك تكون موتيفي. و اشنو باقي في لي لونغ غادي دير عاوتاني لي لونغ، غادي دير زعما اغاب، لونغ ماتيرنيل. فرونسي ما ديرش اكسبتابل ولا موين، ولا دير بون نيفو. كيما واخا تكون عندك فرونسي اكسبتابل، هما الا شافوا هذيك اكسبتابل غادي يقولوا هذا اصلا ما تيقش في راسو. يعني انت غادي دير ان بون نيفو. واخا حيت راه الا جيتي الصراحه، راه السونتر دابيل راه ما كيبغيش ان بون نيفو في الفرونسي، بالخصوص لي سونتر دابيل اللي يلاه بادين. المهم دابا بالنسبه للسي في، وكاين اللي كيسولني فين غنلقى هاد لي سونتر دابيل. لي سونتر دابيل غادي دير تو سامبلومون مثلا انت ساكن في كازابلانكا، غادي دير سونتر دابيل كازابلانكا، راه غادي يخرجوا لك بزاف ديال لي سونتر دابيل. غديرها في جوجل، غادي يخرجوا بزاف ديال لي سونتر دابيل. اولا غادي تدخل تو سامبلومون افيتو. افيتو غادي دير اوفر دومبلوا في لا فيل اللي انت ساكن فيها، غادي تسيليكسيوني لا فيل وتسيليكسيوني لوفر دومبلوا، وغادي يخرجوا لك بزاف ديال لي سونتر دابيل كيلوحوا دي زوفر دومبلوا شاك جور في افيتو. وراه كاينين بزاف ديال لي سونتر دابيل في المغرب، كاينين بزاف. كل مدينه كتلقى فيها غير خمسة ستة ديال لي سونتر دابيل وانت غادي للفوق، بالخصوص المدن الكبار راه كيكون فيهم اكثر من 15 سونتر دابيل، 20 سونتر دابيل. المهم هادشي بالنسبه لفين غادي تلقى هاد السونتر دابيل وكيفاش غادي تدفع ليهم. وها انت دفعتي ليهم، يعني كيفاش غادي دوز القضيه كما كنقولوا. غادي تدفع ليهم السيفي ديالك، يا اما غادي تمشي ديريكتومون، يا اما غادي تبوستولي بار سيت. كيحطوا واحد ليميل ديالهم في لوفر دومبلوا، وانت كتدخل تصيفط لهم السيفي ديالك، كيعيطوا لك في البلاصه، كيدوز نهار ولا يومين كيعيطوا لك. ولا الا كانت عطلو سيمانه 15 جوغ، المهم هما دغيا كيعيطوا، غادي يعيطوا ليك. يعني انت في اي لحظه غادي تكون مستعد، هادي غيعيطوا لك، راه سي سيغ غيعيطوا لك. ولكن انت خاصك تعرف كيفاش تهضر معاهم. ملي غادي يعيطوا، غادي يعيطوا لك يقول لك vous êtes bien monsieur ou madame X. وي وهذا هو يقول لك est-ce que vous êtes toujours intéressé par زعما واش باقيين مهتمين بهاد الخدمه، زعما ياك ما لقيتو شي خدمه اخرى، ياك ما. اول حاجه يقولوها لكم هي هاد لا فراز هادي. نتوما غادي تجاوبوا وي بيان سور. هذا غتكون اصلا موجدين شي حاجه تقولوها، وملي تقولوا مي يقولك اون بيتيت بريزونطاسيون او لا بريزونتيفو. المهم او لا بارلي نو ان بو دو، يعني هضر لينا على راسك شويه. كلهم هادو كيعني بريزونتيفو، يعني جو سوي مسيو اكس او لا مدام اكس، جي un tel âge, j'ai 30 ans ولا 22 ans ولا 21 ans. bah j'ai eu mon diplôme. المهم كيف بحال هكا كتوجد لا بريزونطاسيون راه باينه. الا بغيتي نوجد لكم لي ريبونس، حيت كاينين 3 ديال لي زونتروتيان. كاين ان انتروتيان تليفونيك، يعني ملي كيعيطوا لك في التليفون راه كيشوفوك زعما واش تستاهل يعيطوا لك. هذه بصراحه كيديروها لي سونتر دابيل بزاف، يعني كيعيطوا لك في التليفون، كيحكموا عليكم من التليفون. الا قالوا لك جي صافي كيدير في بالو هو راه قابلك، يعني ميم تستريسا لوغ دونتروتيان، راه هو اصلا عارفك غير تستريسيتي. هو حيت اصلا كما كنقولوا غفلك في التليفون وكنتي مزيان، يعني كلشي على هذيك لابيل تليفونيك. وحتى لونتروتيان اورال حتى هو راه خاصو الانسان يكون موجد ليه، واخا هو كيكون ساهل الصراحه. المهم كيبان ليا طولت لا فيديو. الا بغيتيو كما قلت لكم نوجد لكم، حيت كما قلنا كاين 3 ديال لي زونتروتيان. كاين انتروتيان اورال، كاين انتروتيان تليفونيك هو الاول فاش كيعيطوا لك، عاد الانتروتيان اورال فاش كتجي كيهضر معاك فاش كيتقابلوا زعما في البيرو. وكاين انتروتيان اكري، هذا قليل اللي كيديروا لي سونتر دابيل الكبار يعني. وقليل فاش كيديروه، وحتى فاش كيديروه راه ساهل، ساهل بزاف، هو ساهل منهم كاملين. ودابا الا بغيتو نوجد لكم هاد واحد لا فيديو على لي زونتروتيان، قولوها لي في لي كومونتير. غادي ندير لكم كاع الاسئله اللي كيتحطوا، حيت الاسئله صراحه هادشي راه والو ساهل، حيت كيتعاودوا نفس الاسئله. نفس الاسئله هما اللي كيتعاودوا دائما. يعني اذا كنتي كاع ما عرفش كاع كيفاش تجاوب عليهم، راه غادي تحفظ الاجوبه صافي. غادي اللي سولك غادي تجاوب عادي جدا. صافي هادشي اللي كاين بالنسبه للفيديو ديال اليوم. كنشكركم بزاف، وما تنسوش تابوناو معايا في لاشين ان شاء الله. قولي عنده شي سؤال زعما مرحبا، حاولت زعما نشرح لكم بطريقه بسيطه. كنتمنى يكون وصل لكم الشرح ديالي. ولا عنده شي سؤال كما قلت لكم يحطوا لي في كومنتير،
انا ان شاء الله غادي نجاوب.